هو انت بتقول ايه؟ لا خلي مرات اخوك تخدم عليهم، معلش انا مش هطلع. مالي؟ هو انت شايف مرات اخوك نازله بايه؟ ايه اللي هي لابساه ده؟ ايه ده؟ فين الاحتشام؟ انت شايفها لابسه بنطلون ستريتش ولابسه لي بادي ونازله، انت موجود وباباك موجود وجوزها موجود؟ ده حتى عيب يا راجل، ده انا ما بعرفش اقعد قدام ولادك ببنطلون. ايه قله الادب دي؟ وتقول لي انت مالك زعلانه ليه؟ هو ربنا سبحانه وتعالى قال لنا كده؟ مفيش الكلام ده. ده انت باباك لما بيجي لنا انا ما بعرفش اقعد قدامه كده، عيب. فين الخشة؟ فين الدين؟ فين الاخلاق بتاعتنا؟ فين التربيه؟ واقفالي بستريتش ورايحه جايه، ايه ده؟ ايه قله الادب دي؟ لا طبعا انا ما اقبلش ده. لا معلش معلش، لا معلش. وبعدين اقول لك على حاجه، ده انت الكبير بتاعنا، يعني حاجه انت تلفت نظر اخوك تقول له ما ينفعش مراتك تنزل بالمنظر ده، ولا انا غلط؟ انا بقول الصح، هات لي اي حد يغلطني. انا لما بطلع اقعد مع باباك واخوك انا بلبس جلابيه واسعه، بلبس الاسدال، بلبس الخمار، ما ينفعش ابين حاجه من جسمي، حرام. بقول لك ده انا بقعد مع ولادك بلبس واسع، بتكسف من ولادي في اوضتي، بعمل اللي انا عايزاه، بره اوضتي ما ينفعش، لا يصح. فين يا جماعه التربيه؟ هو احنا ايه اتغيبنا للدرجه دي؟ استغفر الله العظيم يا رب.